هذا البرنامج برعاية اهلا بكم في حلقه جديده من حلقات برنامج مدرس كل طالب. طبعا احنا متابعين المبدع اللغه الانجليزيه استاذ طاهر منصور. كل مره كل يوم خميس بنشوف حلقه جميله جديده. النهارده شكل مختلف، هنستكمل القصه الجميله بتاعتنا الكل بيستناها، بس للاسف هي مش جايه قبل النوم شويه، فلو بتنام الساعه 9 اتفرج عليه تمام ونام على طول بدري. هنشوف مع بعض بعد الفاصل المبدع استاذ طاهر منصور. هذا البرنامج برعاية Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear students of the third secondary, today we are going to discuss the second chapter of Prisoner of Zenda. حبايبي طلاب الصف الثالث الثانوي، النهارده ان شاء الله تعالى هنناقش الفصل الثاني من قصة زندا. قبل ما نبدأ في chapter 2 معايا، النهارده احنا عايزين نفتكر الأول what happened at the last scene، اللي حصل في آخر مشهد in chapter 1. تعالوا كده نفتكر. رودولف راسندل، أيوه صاحبنا رودولف راسندل عمل ايه في اخر chapter 1؟ رودولف راسندل was walking in the forest، كان ماشي في الغابة when he leaned against، لما اتكأ على شجرة و slept ونام. he had a dream، فاكر الحلم؟ ايوه برافو عليك. حلم ان he was living in the castle of Zenda، حلم انه عايش في قلعة زندا لغاية ما صحي على صوت two people، في اتنين طلعوا هما ايوه ثابت وفريتز، وكمان بدأوا يتعرفوا عليه وعرف ان هم guards of the king، عرف ان هم حراس الكينج. وهم بيتكلموا رودولف راسندل وثابت وفريتز. خلصت حلقتنا المرة اللي فاتت على ان رودولف وثابت وفريتز سمعوا صوت coming out from behind the trees، كان جاي من مكان خلف الاشجار. ثابت فريتز where are you؟ ثابت وفريتز انتوا فين؟ سايبيني لوحدي ليه؟ طيب بيخرج بقى في بداية شابتر، بيخرج من بين الاشجار دي شاب who looks like the king، who looks just رودولف راسندل. مين اللي خرج ده؟ مين اللي شبه رودولف راسندل ده؟ هو the new king الجديد. ده سبب، او الشبه هو سبب تعجب كل حد يشوف رودولف راسندل من for the first time او لاول مره. رودولف راسندل and the new king were just like identical twins. مثل التوأم المتطابق. So they went in the forest، وقفوا قدام بعض في الفورست without talking، بدون كلام. فريتز who is the gentleman، مين اللي بيتكلم؟ the king بيسأل فريتز مين دوت؟ فريتز راح له وثابت بسرعة كده ادوا له ملخص عن رودولف راسندل، وبعد كده قال له sorry my cousin. مين اللي بيسمي كازن؟ ايوه الريل كينج او الملك الجديد بتاعنا بيقول رودولف راسندل كازن، اعتبروا قريبه على اساس ان هو شبهه جدا. ورودولف او ثابت قال له ان هو من عيله راسندل in England، في انجلترا. رودولف راسندل بيتكلم مع الكينج، والكينج بيقول له don't worry، ما تقلقش خلاص sorry for not talking، احنا ما اتكلمتش كتير، ولكن not every day we meet our double، احنا مش كل يوم بنشوف الدبل بتاعنا. طبعا رودولف راسندل واقف مشدود من مقابلة الكينج، برضه مهما كان قريبه او اسمه زي اسمه ولكن ده برضه كينج.
الديفرنس رودولف راسندل بيقول لنا ان الديفرنس كان في his mouth was less wide، يعني بقه كان اصغر شويه. my face was a little thinner، ووجهي كان ارفع شويه. يبقى دي خلي بالنا من الديفرنسز، من الاختلافات الكبيره المهمه ما بين رودولف راسندل ايوه ورودولف إلفبرغ. الكينج بيقول رودولف راسندل it's good to meet you cousin you must forgive me if I seemed surprised. معلش سامحني لو انا كان شكلي متفاجئ لما شفتك. but it's not every day we see your double، ولكن مش كل يوم بتقابل الدبل بتاعك. رودولف راسندل بيتكلم مع رودولف إلفبرغ او ذا ريل كينج. ذا ريل كينج بيقول له او بيقول you must eat with me today، انت لازم تاكل معايا النهارده. here in the forest، هنا في الفورست في الغابه. I have a house، عندي منزل. it's not the palace، مش القصر خلي بالك، ولكن ده الهانتنج lodge بتاع my brother دوك مايكل، فلازم تيجي today and have dinner with me. رودولف راسندل بيرحب طبعا، ولكن الكينج بيقول له where are you going to انت كنت رايح فين؟ قال له the coronation، حفل التتويج. طيب what's your name؟ قال له the same of yours، نفس اسمك رودولف. رودولف راسندل مستغرب جدا من كم الشبه بينه وبين الريل كينج، ما بينه وبين الريل كينج. سابت وفريتز بينصحوا الكينج not to take رودولف with him، انه ما ياخدش رودولف معاه، علشان it's very dangerous، صعب جدا ان to be seen together، انه يتشافوا مع بعض at this time. the coronation is the following day، خلي بالنا التتويج اليوم التالي، فانك تشوف الملك بتاعك والدبل بتاعه كده انت ممكن تفقد الثقه في الملك. طيب رودولف إلفبرغ او الريل كينج الملك الحقيقي بيصمم على كلامه وبيروحوا الى الهانتنج لودج. there وهناك they meet بيقابلوا جوزيف the servant of the king and Johan's mother يوهان. who's Johann? do you remember? Johann the guard of Duke Michael who he had met in the end. برافو. at the hunting lodge، وفي الهانتنج لودج في منزل الصيد، رودولف راسندل رودولف إلفبرغ سابت and فريتز were having their dinner كمية كبيرة من الطعام، ولكن سابت وفريتز دايما بيفكروا our king الملك بتاعنا that we have an early coronation، عندنا بكرة حفل تتويج في الصباح الباكر، ولكن دايما الكينج بتاعنا ما بيهتمش بأي حاجة except for eating، ما عدا الأكل. وبيقول له رودولف راسندل it's time to eat، كل ما تقلقش منهم ولا تعمل حساب لرودولف أو لسابت وفريتز، ولكن استمتع بالطعام. طيب رودولف راسندل من خصائص شخصيته ان he doesn't eat a lot، ولكن الأكل كان عاجبه جدا بتاع جوزيف ويوهانز ماذر، فعلشان كده كان كتير مع الكينج. ولكن at the end of their eating أو at the end of their dinner، في نهاية الطعام جه جوزيف with a cake، جه جوزيف بقطع من الكيك. طيب وبعدين قال ان the dog himself told him that the king must taste these cakes. طيب taste يتذوق، لا ايه اللي حصل؟ الكينج بتاعنا ما شاء الله قام بالصينيه كلها، ولكن ساب only one piece، قطعه واحده لرودولف راسندل، ودي هيبقى ليها مدلول مهم جدا جدا معانا دلوقتي. رودولف راسندل بيقول لنا اني I didn't feel what happened then، انا ما شفتش او ما حسيتش بايه اللي حصل بعد كده، الا اني I felt that someone pouring او is pouring water on me، شاف او حس ان في حد بيطلق عليه ميه. مين ده؟ سابت. رودولف راسندل لقى سابت بيطلق عليه كميه كبيره جدا من الميه. طب ليه؟ فيقول له اتس نوت فاني، انت بتهزر معايا، الموضوع مش مضحك. سابت طبعا او كولونيل سابت مش بيهزر، ولكن الموضوع خطير جدا. ليه؟ لان كولونيل سابت بيصح رودولف راسندل لان في حاجه صعبه جدا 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 حاصله مع الكينج. طيب ايه اللي حاصل؟ رودولف راسندل وسابت راحوا لحجره الكينج، لقوا ان الكينج lying on the ground، مرجع على الارض او فاقد الوعي، he was red and heavy or breathing heavily, oh what's wrong with the king? Sabt, he is poisonous or he is poisoned, the king is poisoned، الملك مسمم. سابت بيقترح to get a doctor، نجيب طبيب. the coronation after some hours،
حفل التتويج بعد عدد قليل من الساعات. ولكن فريتز بسرعه بيرد عليه ويقول له ان we are in a remote part in the forest and even 1000 doctor came today or now. لو حتى 1000 دكتور دي دلوقتي محدش هيلحق او يعرف يلحق الكينج، لان طبعا الكينج عنده فيفر، عنده حمى كبيره جدا وتعبان جدا ومش مش هيتعالج دلوقتي. So what to do؟ نعمل ايه؟ They began to think بدأوا يفكروا. And at the end of their thought، وفي نهاية تفكيرهم رودولف راسندل was the solution. أيوة، رودولف راسندل كان سابت وفريتز بدأوا يتناقشوا مع رودولف راسندل. For what؟ ليه؟ يتناقشوا في إيه؟ بدأ يتناقش رودولف راسندل مع سابت علشان يبقى هو to pretend to be the king، عشان هو اللي يمثل الملك، هو اللي يتظاهر بيكون الملك. انت اللي هتغني يا منعم. رودولف راسندل will be the king of Britannia today. فطبعا رودولف راسندل me king how come I'm an Englishman، انا راجل انجليزي but you speak German very well، ولكنك بتتكلم الماني كويس قوي. طب حبايبنا الطلبه فاكرين رودولف راسندل بيتكلم دايتش or German very well ليه؟ بيتكلم الماني كويس ليه؟ لان من one of his skills او واحده من مهاراته او الحاجات المميزات اللي كانت في رودولف راسندل في تشابتر 1. الناس اللي فاكرين معايا ومتابعين وشافوا حلقه الفصل الاول او تشابتر 1 وعلى قناتنا وكمان على قناه اليوتيوب بعد ما حصلت، وبعد كده بنرجع تاني لرودولف راسندل. رودولف راسندل بدا انه يشوف how to be the king، ازاي يبقى الملك. هيبقى الملك ولا لا هنعرف، ولكن بعد الفاصل. هذا البرنامج برعاية ورجعنا لكم من الفاصل. هل رودولف راسندل will be the king of موريتانيا فعلا؟ هل رودولف راسندل هيبقى ملك موريتانيا؟ وفعلا وافق. اوكي I will do that، انا هعمل كده. رودولف راسندل بدأ هو وسابت فريتز to prepare for the coronation، ولكن from a different point of view، ولكن من وجهة نظر مختلفة جدا. دوك مايكل is the person who put the poison in the cakes for the king. Why? Why do you think Duke Michael want to be the king? Because he is an evil man. لأن دوك مايكل an evil man، راجل شرير جدا. He doesn't like his brother، مش بيحب أخوه. And he wants to be the king himself، هو اللي عايز يبقى الملك. ولكن هو he had a very good plan، عمل خطة محكمة جدا to poison the king، عشان انه يسمم الكينج، to stop him from going to the coronation، عشان يمنعه من الذهاب للcoronation the next day. طب what's wrong؟ ايه اللي هيحصل لو رودولف إلفبرغ او the new king didn't go to the coronation in that day؟ لو ما راحش الcoronation في اليوم ده، ايه المشكلة؟ what about delaying the coronation؟ ايه رأيك ان احنا نأجل الcoronation؟ لا. سابت said that، سابت قال ان if the king wasn't crowned in the day، لو الكينج ما اتوجش او لو الكينج ما حضرش حفل التتويج في اليوم ده he will not never be king، هو مش هيبقى ملك بعد كده. ليه؟ لان the army الجيش معظمه مستنيه at the coronation في حفل التتويج. وطبعا من طقوس المملكه ان if the king didn't come to the coronation he wouldn't be a king. لو الكينج ما حضرش coronation ما يبقاش ملك ابدا for any reason، لاي سبب. طيب بدأ يعمل رودولف راسندل وسابت بلان، بدأوا يعملوا خطة. وخلي بالنا عشان الخطة دي تبقى مهمة جدا ومحل أسئلة كبيرة جدا في ثانوية عامة. رودولف راسندل هو وسابت فريتز بدأوا يخططوا what to do، نعمل إيه؟ رودولف راسندل will be the king in the coronation، هو هيبقى الملك بشكل كامل في الكورونيشن. طيب سابت فريتز دورهم إيه؟ to tell him what's important، عشان يقولوا له كل ما هو مهم to be a good king till the end of the scene،
علشان يغطي مشهد الكورونيشن كله وهو ملك وبشكل لائق جدا. طيب رودولف راسندل بدأ يغير ملابسه مع ذا كينج، وبدأ رودولف ياخد تعليمات أو ياخد information من سابت and فريتز. بدأوا يجهزوا نفسهم وعملوا بلان. What was the plan? The plan was to make Rodolph Rassendyll the king till the end of the coronation, and at night when all people in the palace are sleeping, they will come back again. هيرجع تاني سابت and Rodolph Rassendyll to the hunting lodge to take the king back to Strelso علشان ياخدوا الكينج مرة تانية لستريلسو عند القصر. طيب وبعد كده رودولف راسندل will go to the borders. رودولف راسندل هيروح إلى البوردرز، إلى الحدود في مدينة زندا and then to England ويدار مداخلك شر. This is the plan. Do you believe or do you agree؟ انتوا كلكم موافقين؟ رودولف راسندل أيوة أنا موافق. فريتز أيوة الخطة كويسة، ولكن يلا نبدأ التجهيز. It's very important to move from the hunting lodge before 6 o'clock. لازم نتحرك من الهانتنج لودج قبل الساعة 6. طب ليه؟ 6 في الصباح ليه؟ لأن دوكس مايكل أو ريال الدوك مايكل are coming in that time. هم المفروض إن جايين في الوقت دوت to take the king to the coronation عشان ياخدوا الكينج في procession أو في موكب للكورونيشن. ولكن طبعا عرفنا بعد كده إن ما كانش ده الهدف الأساسي. طب رودولف راسندل وسابت بدأوا فعلا يعملوا الخطة، ولكن they noticed that لاحظوا إن يوهان's mother was listening to what they were talking about. كانوا بيتكلموا عن إيه؟ فهمت أو يوهان's mother سمعت وفهمت الخطة. طيب what to do؟ نعمل إيه؟ They will hide the king in a cellar. cellar يعني قبو أو مكان لتخزين حاجات زيادة البيت، أو في الهانتنج لودج كان مكان مختبئ. رودولف راسندل وسابت وفريتز شالوا الكينج وهو طبعا he lost his consciousness، هو فاقد وعيه او فقد وعيه تماما، وحطوه في السيلر. طب what about جوزيف؟ خلي بالنا and Johan's mother. With Johan's mother they tied her hands and tied their mouth او her mouth وبدأوا يخبوها مع الكينج. طب وجوزيف was asked not to talk about the matter. محدش هيقدر يتكلم في الموضوع. رودولف راسندل وسابت بدأوا يتحركوا out of the hunting lodge، بره الهانتنج لودج كده. جوزيف won't talk about the matter ويوهان's mother is tied with the king، محبوسة مع كينج. بدأوا يتحركوا to the train station، وفي المحطة بدأ رودولف راسندل وسابت وفريتز بيتكلموا بسرعة جدا. سابت وفريتز بيدوله التعليمات his weakness, his strong points, his friends, his family, people he will meet at the coronation. كل المعلومات دي مهمة جدا. ولكن في المحطة الجارد اللي في المحطة استغرب جدا، ولكن سابت قال له the king changed the plan. الملك غير الخطة، يعني جه ساعة بدري، ايه المشكلة؟ وفعلا ركبوا الترين من محطة زندا ووصلوا إلى ستريلسو، كانوا ساعة بدري. So سابت told Rodolph Rassendyll that there would be no one، مش هيبقى في ولا واحد مستنينا. رودولف راسندل تخيل يطلب ايه ساعتها وسط الكلام ده؟ تخيل انت كده لو هتبقى ملك بعد ساعه. رودولف راسندل wanted to have breakfast. رودولف راسندل ماليش دعوه، انا جعان، انا عايز اكل. وفعلا he had his breakfast at the train station restaurant. فعلا تناول الافطار بتاعه في المطعم بتاع المحطه. رودولف راسندل خرج من المحطه لقى الجيش فعلا والشعب مستنيينه في procession، في موقف جميل جدا، في موقف جميل قوي. We all people saying with the name of the king. God save the king. ربنا يحمي الملك. طيب رودولف راسندل بيقول لنا ان انا كنت سامع سابت وهو واقف ورايا بيقول God save both kings. فتفتكر كده مين هم البوث كينجز؟ طبعا ايوه الناس اللي متابعينا، البوث كينجز هم الريل كينج اللي محبوس او اللي مستخبي في السيلر في الهانتنج لودج في زندا، والريل كينج او الكينج البريتندنج كينج اللي هو رودولف راسندل. يبقى عشان كده سابت بينه وبين نفسه بيقول ربنا يحمي الملكين مش ملك واحد زي ما الشعب بيردد. رودولف راسندل خرج من الترين ستيشن في موكب جميل وبدأت الكورونيشن. طيب مارشال سترانكيتش،
مارشال سترانكيتش، أو بنقول كده المشير، قائد الجيش اللي بيستقبل رودولف راسندل as the king as رودولف the fifth كالملك رودولف الخامس، وبيقول له أو بيعتذر له for not entering أو عدم وجود دوك مايكل. طيب ده مبرر؟ لا طبعا. الدوك مايكل كان المفروض يبقى the first one to receive the new king. وبعدين رودولف راسندل بدأ يمشي في الطريق، ولا لي ان في طريقين، كانوا في طريق غني جدا والبلد ماشيه شكلها كده very rich، وطريق تاني very poor فقير جدا. رودولف راسندل ماشي في الكورونيشن with the guards، لقى فجأة مارشال سترانكيتش asked them to go to the poor part of the city. خلي بالنا عشان دي مهمة جدا. رودولف راسندل suspected، رودولف بذكائه شك ان مارشال سترانكيتش كشف امره وبيخدعه بان he asked him to walk in the poor part. in the poor part معقول الملك في حفل التتويج بتاعه هيمشي فيه الجزء الفقير في البلد؟ لا طبعا. ولكن رودولف راسندل حب يكمل الموضوع as a king. طيب with orders he ordered the Strankich to tell his guards to begin أو to walk in front of him. أنا مش عايزك ولا أنت ولا رجالك. I will walk alone in the poor part of the city. إيه ده؟ معقول الكينج trusts his men أو his people؟ فعلا الملك واثق في شعبه لدرجة إنه هيمشي في البور بارت alone من غير حراسة. وطبعا دي مهمة جدا جدا جدا. إن رودولف راسندل wanted to gain the trust of his people. عايز يكسب ثقة شعبه فعلا. اوكي، رودولف راسندل اتصرف تصرف جميل جدا، وفعلا رودولف راسندل امر مارشال سترانكيتش ان يبعد عنه هو والرجال. رودولف راسندل مشي في الطريق البور جدا، وشاف ان his clothes ملابسه كانت very white according to the place he was walking in. شاف ان ملابسه فعلا ناصعة البياض بالمقارنة بالمكان اللي هو ماشي فيه. طبعا ده لان المكان ما كانش نضيف بالشكل الكامل، وكان المكان فقير جدا جدا. رودولف راسندل بيقول ان انا استغربت جدا when I heard people cheering and waving. بدأت الناس ايه ده؟ تفتكر الناس في المكان ده بتحب الكينج ولا دوك مايكل؟ فاكرين كلام الاولد وومن، الست العجوزه؟ ايوه، الناس هناك في المكان ده ما كانتش بتحب الكينج، كانوا بيحبوا دوك مايكل. اوكي، كانوا بيحبوا مين؟ دوك مايكل. ولكن when they found the king himself alone، لما شافوا الملك بنفسه ماشي لوحده بدأوا يثقوا فيه جدا، وبدأ رودولف راسندل يمشي. ولكن قبل نهاية الطريق شاف رودولف راسندل something very important. شاف حاجة مهمة جدا، شاف مدام أنتونييت دي موبا، the lady أنتونييت دي موبا. but when he saw أنتونييت دي موبا he was very afraid. خاف جدا لما شاف مدام أنتونييت دي موبا. why؟ تفتكر؟ رودولف راسندل عارف ان مدام أنتونييت دي موبا عارفة ان he is not the real king and he expected that she call for people، انها تنده للناس كلها and tell them that he is not the real king، ان هو مش الملك الحقيقي. طيب رودولف راسندل لو ده حصل the price will be his neck، الثمن هيبقى رقبته. he is not the real king، هو مش الملك الحقيقي. طب رودولف راسندل مش الملك الحقيقي، أنتونييت دي موبا عارفة ده وشافته. هل هتقول للشعب؟ هل هتكشف امر رودولف راسندل؟ هل هتعرض حياه رودولف راسندل للقتل؟ ده اللي هنعرفه ان شاء الله في تشابتر 3، ومع احداث جميله جدا جدا ان شاء الله تعالى. تابعونا على قناتنا وعلى برنامجنا مدرس لكل طالب. وبعد ان شاء الله تعالى لازم نشوف حضرتك تعليقاتك على صفحه البرنامج وعلى قناه اليوتيوب بتاعتنا، وان شاء الله النجاح والتفوق نصيب كل طالب بيشاهد مدرس لكل طالب. كان معكم طاهر منصور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا البرنامج برعاية شفنا قصة جميلة النهاردة واستمتعنا برواية جميلة، هنستكملها إن شاء الله في حلقة تانية جميلة جديدة.
مع المبدع مستر طاهر منصور. نلقاكم على خير. هذا البرنامج برعاية